عرفتها. شو هي ما بعرف. أبارس. سيارة وحدة بس ما قدرت أعرفها، وهيدي حرقة بقلبي، بس بدي أشوف شو هي. أوه. كنت قريب كتير. حيان تعال هون، تعال. كم وحدة أنت عرفت؟ كله. بصراحة أنا أول مرة بجرب إني أتعرف على سيارة وأنا مغمضين عيوني، ما كنت أعرف إنه حقدر أعرفهم كلهم، وهن الأساسيات اللي نحن معودين عليهم، كبسة ال start، دعسة الفريم، فتاس كيف بتركب، طريقة تشغيل وتطفئة السيارة. عرفتهم كلهم؟ وهيدي عرفتها؟ أكيد.